رسالة من مصر إلى سوريا الحبيبة. سلام من القطر الجنوبي إليك أيتها الشامخة كالياسمين، شقيقة واحدة أنت لكنك بمقام العرب أجمعين. ثكل العروبة في غيبتك غرقا ببحر الأنين. سلام إليك يا شام العلا وشامة الحسن بالزمن المشين. قف يا تاريخ، قف يا تاريخ وسجل بالبراهين، وتقف في آثار الدم ليعرفوا من كان صاحب الطعنة الأولى، من ترك الجرح ينزف بحقده الدفين، من نهشوا الجسد بأنيابهم وأشهروا السكاكين، من رقص فوقه مع الشياطين، من قدم لواشنطن ومسكوا القرابين، من أغوى طهران وأنقرة لينتهكوا الشرف الحصين. هذه رايات السود باسم الدين من أين أتت؟ من زرع الخفافيش في البساتين؟ أواه يا سوريا، أواه يا سوريا، كيف أستكين وأنا من عانقت الفرح في عينيك وقبلت رياحين؟ كيف نظل في الغياه بسنين ولا يرف لنا هدب ولا يقتلنا الحنين؟ وردية حروف اسمك عابق ذكرك، متى من سبات بين الأنقاض تستيقظين؟ قلب المهلهل وحكته مرارا دون جدوى، فنبضي موقوت بقلبك الحزين. أيها الشطر اليقين الرهين، قد يبكي قمرنا وقد ينخسف أو يختفي برماد البراكين. قد تغرق شمسنا بجفن الأفق وقد تنكسف حتى حين. قد تكون سماؤنا مثقلة بالأحلام الضائعة وبالعصافير الجائعة وبالمواقف المائعة، لكننا أيتها الرائعة حتما عائدون، عائدون سوريا عائدون. مساء الخير على حضراتكم.